سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناه ام رياض. كنتمنى القناه ديالي تنال اعجابكم. اليوم غادي نقدم لكم كريب مالح مختلف تماما عن الكريب اللي درنا في المره الفايته. درنا كريب بالحليب، اليوم غنديروا كريب بالماء. كنحتاجوا لهذا الكريب 3 البيضات، 2 معالق ديال النشا، 2 معالق ديال السنيده، نص كاس الماء، شويه الملحه، شويه الابزار، زلافه مع مرش ديال الطحين رطب، وشويه ديال الفلفله حمراء مقطعه على هذا الشكل، غير ربع فلفله حمراء مقطعه على هذا الشكل، وقزبر ومعدنوس، و2 معالق ديال الزيت. قزبر ومعدنوس من الاحسن ما يكونوش في الثلاجه. دابا غادي نبداو الخليط ديالنا. غناخذوا البيض. اول حاجه نديروا البيض، كنديروا البيض هو الاول، حتى الا درنا الطحين هو الاول كيعلق لنا في الخلاط الكهربائي، ما كيخليش الموس يدور. من الاحسن نديروا البيض هو الاول. من بعد ما درنا البيض نضيفوا عليه 2 معالق ديال النشا و2 معالق ديال السنيده. انا هنا درت غير معلقه واحده ديال السنيده حيت ما كنبغيش الحلاوه، درت غير معلقه واحده. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مشكل في السنيده ممكن يديروا 2 معالق ديال السنيده مع 2 معالق ديال النشا عادي، ما ينقصوش المقادير. الناس اللي ما كيبغيوش السنيده ممكن يديروا غير معلقه واحده ديال السنيده باش كتعطي داك اللون الاحمر، اولا بلاش، السنيده كتبقى اختياريه. عندنا هنا كما قلنا زلافه مع مرش ديال الدقيق الابيض، كنخوي غير النص ديالها بين ما تخلط لنا الخليط، وعاد نضيفوا النصف الاخر باش ما يتعجنش لينا الخليط. كما كتلاحظوا هنا ها هو بدا كينسجم الخليط. نضيفوا عليه الكميه المتبقات ديال الطحين ونحاولوا نطربوه مزيان حتى كيتخلط لنا الطحين مع البيض، ملي ما كيبقاش يبان لينا الطحين بوحدو. كما كتلاحظوا ها هو هنا ما بقاش كيبان لنا الطحين، كيتخلط مزيان. من بعد غادي نجيبوا اناء نرفعوا فيه الخليط ديالنا، وهذا هو الخليط ديالنا. دابا من درناه في الاناء غادي يبقى لنا دابا نزيدوا عليه نص كاس ديال الماء، نخلطوه مزيان باش تجانس لينا الخليط مع الماء، ما يبقاش كل حاجه معزوله بوحديتها. ملي كيتخلطوا لنا مزيان كنضيفوا عليهم فلفله وربيع. قلنا الربيع قزبر ومعدنوس، شويه القزبر شويه المعدنوس، تقريبا جهد معلقه كبيره مخلطه بيناتهم بجوج. من الاحسن ما يكونوش في الفريغو باش ما يعطيوش الماء ويخسروا لنا الكريب. فلفله تكون مقطعه طريفات رقاق بحال شكل العدسه. الا كانت عندكم فلفله خضراء ضيفوها حتى هي معاهم. انا هنا فضلت ندير غير فلفله حمراء بوحديتها. كنخلطوا الخليط مزيان حتى كيتجانسوا العناصر. كما كنلاحظوا هنا شو الشكل ديالهم كيفاش كيجي، تجانسوا لنا الخليط مزيان. دابا غنضيفوا شويه الملحه وشويه الابزار. الملحه والابزار كيبقاو حسب الذوق، الابزار غير شويه الابزار، ما كنبغيش انا نكثر الابزار بزاف، غير شويه. من بعد نخلطوا كل شيء مع بعضياتهم. ودابا هذا هو الشكل اللي كيجي عليه الكريب ديالنا، كيجي فيه اللوينات خضار الاحمر، كيجينا كريب مختلف على اللي مولفين كنشوفوا. صافي هو كيجي بحال هكا الخليط ديالو، كيكون على هذا الشكل. نخلطو ونخليوه يرتاح. البنات انا نسيت 1-2 معالق ديال الزيت، كنت ذكرتهم في الاول وما درتهمش في الخليط. انا غنديرهم هنا دابا، ماشي مشكل واخا نضيفهم في الاخر. ونخلط مزيان باش ما يبقاش الزيت باين. عندنا كيف ما قلت لكم في الاول، قلت لكم 2 معالق كبار ديال الزيت نباتيه. نخلطوا الخليط ديالنا مزيان، ومن بعد مني تجانسات
من جنسات الزيت مع الخليط مزيان. غادي نغطيو وغنخليوه يرتاح واحد 10 دقائق، من بعد نتلاقاو. دابا من الخليط ديالنا ارتاح واحد 10 دقائق كيكون على هاد الشكل كما كتلاحظوا. نمشيو دابا باش نطيبوا الكريب ديالنا. ضروري خصها تكون مقيله ما كتلصقش، من الاحسن تكون مقله ديال البغرير او مقله خاصه بالكريب. ما عندكمش ديروا مقله ما كتلصقش باش يطلع لكم كريب زوين. ونخليو المقيله ديالنا حتى كتسخن مزيان ونديروا الكريب ديالنا. نحاولوا نديعوه مزيان، نسيحوه مزيان فوق المقيله باش يجينا الكريب داير على شكل دائري بهذا الشكل. كما كتلاحظوا شوف الفلفله كي بقات كتبان هي والربيع، عطا واحد المنظر زوين وجديد للكريب ديالنا. دابا غنقادوها مزيان الحمد لله. الكريب ديالنا ما كياخدش الوقت بزاف. انا هنا حاولت ما نزربش الكاميرا باش تشوفوا الوقت اللي كياخدنا الكريب. كما تلاحظوا ها هو طاب من الجهه الاخرى، قلبناه كيجي على هذا الشكل، نتسناه حتى يطيب من الجهه الاخرى. كياخدش لنا الوقت بزاف، دغيا كيطيب. خص غير المقله تكون سخونه، هو دغيا كيطيب ما كياخدش وقت بزاف. هو الكريب ديالنا، نشوفوا واش طاب ولا لا. ها هي وجدات لينا. دابا غنديروا البنات الخليط ديالنا بعد ما دازت 10 دقائق عليه راه كيختار شويه. كنزيدوا عليه واحد كاس ديال الماء باش كيولي بحال هكا. خصو يكون مطلوق على هذا الشكل باش كيجينا سهل في الخدمه ويجينا الكريب ديالنا خفيف. من بعد ما درنا نص كاس الماء في الاول، ولكن بعد ما دازت 10 دقائق عليه كنزيدوا كاس الماء اخر، كنخلطوا مزيان وكنخدموا باش كيجي خفيف. شوفوا كيجي دابا كيجي خفيف، حتى الورقه ديالنا ما كنحسوش بها ثقيله، كتجينا ورقه خفيفه. نسرحوا الكريب ديالنا مزيان. هو الكريب ديالنا مشي على هذا الشكل. نقلبوا نشوفوا الجهه الاخرى حتى هي وجدات. شوف كيفاش كتجي الورقه، كتجي خفيفه. ملي كتكون عندكم المقله العاديه اللي باليد بلا ما نستعملوا هذا اللي كنسرح به العجين، ممكن ديروا غير مقله عاديه تشدوها من اليد وتحركوها، غتسيح لكم العجينه في المقله كامله. سهله، دغيا كتسيح العجينه. دابا نشوفوا الوجه ديالها الاخر. بقى خضر شويه. هي طابت لنا من الوجه الاخر. دابا كما كتلاحظوا شاركت معكم 3 ديال لي كريب. تكملوا الكريب ديالنا كامل ونتلاقاو.
ودابا هذا هو الكريب ديالنا من بعد موجد. ها هو من بعد موجد الكريب ديالنا يجي بحال هكا. دابا غادي نمشيو باش نوجدو الحشوه. ودابا باش نحضروا الحشوه ديالنا نحتاجو كفته 500 غرام ديال الكفته، اي كفته بغيتو، شويه ديال الربيع، شويه ديال الملحه وابزار، هنا ربيع قزبر ومعدنوس بجوج، ومن الاحسن ما يكونوش ديال الفريغو، يكونوا طريين. عندنا لاصوص بيشاميل، وعندنا فرماج كاري. هذا الفرماج هذا كاري، الا ما متوفرش عندكم ممكن ديروا اي فرماج اخر. وعندنا بطبيعه الحال بصله تكون مشلضه على هذه الطريقه. هنا درت 2 بصلات كبار. ونبداو دابا في التحضير ديال الحشوه ديالنا. باش نحضروا الحشوه ديالنا نديروا البصيله ديالنا، نديروا معاها شويه ديال الزيت، 2 معالق كبار او 3. نحطوا البصله ديالنا ونتسناو عليها حتى تشحر مزيان. ديك الساعه نزيدو الكفته ديالنا. حتى كتشحر البصله مزيان، كتعلك، كتولي بحال هكا معلكه ومشحره مزيان، حتى كتولي كحله، مكتبقاش ديك البصله غير طايحه وصافي. ديال البصله كيفاش كتولي. كنزيدو عليها الكفته، نخلطو مزيان الكفته مع البصله. جاتني ناشفه نزيد عليها شويه الزيت. نزيدو عليها شويه ديال الكزبر معدنوس. نزيدو شويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه حسب الذوق، نزيدو واحد شويه ديال الهريسه ماشي بزاف غير هكا. نمشي العناصر ديالنا دابا ملي تشحر دابا نمشيو باش نعمرو الكريب ديالنا. ودابا هادو هما العناصر ديالنا. عندنا فرماج حمار،
لاصوص بيشاميل والعماره ديالنا. وفي الاخير الاهم الكريب ديالنا. دابا غنبداو نعمرو على بركه الله، على بركه الله. الكريب ديالنا ناخدو فرماج، نديرو الحشوه ديالنا، من بعد غنديرو واحد 2 معالق ديال لاصوص بيشاميل، وغادي نجمعو بهاد الطريقه. وغادي نحطوه في المول ديالنا. غنكملو الكريب ديالنا كاملين ومن بعد نتلاقاو. ودابا كما كتلاحظوا هذا هو المول ديالنا. غناخدو الكريب ديالنا بلاصه اللي محلوله غنديروها من التحت هكذا، واللي ديما البلاصه المحلوله دار من التحت باش ملي يطيب ما يتحلش لينا. دابا الكريب ديالنا نديرو عليه واحد شويه ديال الفرماج احمر من الفوق هكذا. وندخلوه للفران، تكون درجه الحراره مرتفعه متوسطه، ولكن الفران خصو يكون ديجا سخون. ندخلو الفران يكون سخون من قبل، درجه الحراره متوسطه، ونتلاقاو في التقديم ان شاء الله. ودابا البنات هذا هو الكريب ديالنا من بعد ما وجد، خرجناه من الفران جا على هذا الشكل. وبالصحه والراحه، نتمنوا تجربوه ويعجبكم. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.